خالد، يا سارة، يزن. جعفر. عرفنا عن حالك. أنا رمضان. ايه، ايش هوايتك؟ هوايتي ضرب الولاد. تعالي انت معنا. ما بدي صح شيء. الا الاسطوري. لا ضرب. شو؟ الاسطوري. عملنا كم حركة. ايش بتعمل حركات؟ أنا أول صوت. شوفوا رمضان. ايش هاي الحركة؟ ايش هاي الحركة؟ هذا عندكم اليوم براسكم. تاج راسكم. طيب ماشي. المهم تعالوا هلا جينا لتحدي الاندومي. نور مو اسمها. اول شيء رح نحط لكل واحد معلقة. لسه ما حددنا الفريق. هلا ما حددنا الفريق. هي شهد. هلا هاي بكبيش. وهاي لسارة. سارة أنا معي. أنا مع دول. وهاي لجود. ماما اسمع شوي. وهاد لرمضان. جود معهم. وهاد ليزن. بعبيلكم بعبيلكم. حطي لي هون كم وهاد تعي نور، هاتي صحنك نور، مشي على السوا. وهاد لنور. البنات ضد الصبيان. يلا. وهاد شوي لرمضان. ما وهي شوي. لا تاكلي لك، ايش عم تاكلي؟ نازله اكل. وهاد لريزان. وهاد ل هاي سارة. وهاد لنور. هاد لدودو. يلا 1 2 3. وقفوا لك، وقفوا، حاج اكل، استنوا. ما اكلنا. عم ببهدل حتى قومنا ننظف الطاولة، شلعانة تحسن تتفرج على الفيديو. طلع منظر الطنجرة شلون صار. جماعة هذا الفيديو دعمت لهم اياه تحدي الفوارغ. عم بضحك عليكم، عم بضحك عليكم. واخيرا واخيرا وليس اخرا عملنا تحدي الاندومي. طلبوا يعني اذا بتقولي، اذا اسمعوا شوي انا عم بحكي، يعني اذا بتقولوا لاولادي كل يوم في تحدي اندومي ما بقولوا لكم لا. بشهي بجنن. والله العظيم طيب. شي خيال. يعني اذا بياكلوا كل نهار اندومي ما بيقولوا لكم لا. هيك حددنا الفريق. الفريق الاول هو فريق البنات، الفريق النسور، شهد، سارة، نور. نور. جاهزين للتحدي يا شهد؟ وقفوا لك، وقفي، ايش بكون؟ جوعانين. جاهزين للتحدي؟ جاهزين. ما اعلنت عنه. هلا الفريق الثاني فريق رمضان. فريق الأساطير. لك بس احكي اسكتوا، احكي انا اسكتوا عشان العالم تفهم. لك ليش عم تتضاربوا؟ لك انتوا فريق واحد. لك انتوا فريق. ما عاد عملت تحدي. طول بالك. عباد ما اذا انا يلا يلا تعال، خلص تعال، ولك تعال اقعد. طيب شهد قومي انت لعندهم، الله يرضى عليكم. هلا كل ما بدي اصور فيديو على القناة بدكم تعملوا هيك. قرب رمضان. تغير فريق الصقور، الفريق رمضان. يا فريق الفاشلين. خلاص رمضان، شهد لك وقفي لا تاكلي، ايش بك لط لط لط. خلصونا طيب بدنا ناكل. شو هاد؟ انتوا لسه من فيديوهات اثنين ما عم بتعرفوا تقدموا. شهد، رمضان، شهد، سارة، فريق شو انتو؟ فريق النسور. الفريق الثاني نور، ريزن، جودة. هاد فريق الاساطير. فريق الاساطير. هيك الفريقين صاروا جاهزين. 1 2 3. بطلت اكل. ليش بطلتي تاكلي؟ لسه ما سمي قلتوا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خليها بطلت عليكم. يلا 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 يلا. يلا يا زلمة. حتى ما نكون قدنا، ما نكون قدنا. يلا يلا يا جماعة يلا. صير خلصنا. برافو عليكي سارة. سارة بس خلصي شدي فيها شوي. يا زلمة بس خلص ساعدني. نحن فايزين اصلا. حار. في مي، فيك تشرب المي. خلصت خلصت انا. مي مي جيبيها. لك بهي بدكم تشربوا مي؟ ليش؟ هي هي قنينة، خدوا هي قنينة، خدوا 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 هي قنينة. جيب المي يا فريق النشود. اعطيني اعطيني اعطيني. يلا فريق النشود. مو فريق. يشرب، انتوا عمرينكم. ايوه فريق. مي مي مي. تاني مرة بتجهزوا كاسات، ما في كاسات جهزوا أناني المدرسة. ايش اناني مدرسة؟ ما شاء الله ما شاء الله، انتوا ما معكم ما معن لعب فريق الصقور، ما معن لعب بنوب فريق الصقور. أول وحدة من فريق الصقور رح تخلص، ما شاء الله. ما شاء الله. ساعديني. هي خلصت أول وحدة. فينا ساعد؟ لا ساعد، فينا ساعد؟ ايه فريقك نحن. لا يشطب. لا ايش طب ساعدوا. ايه اعملي كفين، اعملي كفين لك غنميه. ساعد سارة، ساعد سارة. سارة لا ايمن، انا الاول. إيه خليها تساعدك غنميه عشان ما تخلص الاندومي تبعك مو. واظن. شهد شهد. يلا يا يزن، يلا يا يزن، يلا يلا يا جيب فريق. جيب. شباب هذا يساعدني، لك هذا يساعدني، ساعدني. غش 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 غش. لك ليه؟ عم يشطب يشطب. خلي ساعد اخواتك كلوا ساعدهم. يشطب اطلع خلص الصحنين، هن بلشوا قبل، صح ولا مو صح؟ لا لك يا والله ماما العظيم هن ما شاء الله بلشنا. كبار، انت اللي معك كلهم cute صغار، ليك هذيك انت نقطة نقطة. عم بقول كلنا cute، كل واحد قلبه ولا نشحت من التاني اكبر من عيب ما الثاني. بصير هالحكي ماما، عم تصور فيديو ما بصير نحكي حكي بذيء ليحضروك اطفال صغار. يعني والله يشطب. طب هلا خلص عادي، الدنيا فيها ربح هاي وخسارة. ساعدناك بهاي. بس معلقة، حطي لي حطي لي جد، حطي لي حطي لي. جيبي كل الصغيرة، جيبي. هلا هيك عدل، انا بدي اكل. ها. اليوم هذا هالمرة عملنا تحدي الاندومي، هالمرة تحدي البيتزا. وبكرة تحدي الجاتو والعصير. Yes. جاهزين؟ جاهزين، بكرة بشوفكم بحلقة بس ثانية. بكرة رح يصير الفيديو هو عبارة عن مين؟ عن قرعة. قرعة بيحدد من الفريق، ما في انتوا تختاروا. يعني مثلا نعمل ورق الاسماء وبنحط فريق 1 وفريق 2، اللي بيسحب بيطلع 1 بيروح على 1 وبيطلع 2 2. يعني بنحط ثلاث ورقات 1 وثلاث ورقات 2. انا فيتو فيتو. ها يعني- هاي ساعدناهم بصحن يعني كامل. جود انت بدك تروحي مع تروحي عن فريق سارة؟ ما بدك تلعبي مع يزن بفريقه؟ بنحط انا ساعدني، لا ساعد صحني. يا سارة. ياخذ بالك الصحن كان سوا. ايوه. لك ليش ما تاكلي. لك ليش لك ليش هيك عم تاكل؟ رمضان رمضان. انت الفزت؟ لا بطلت العب، مش ما خلص انا كل صحون، ايش بعد بدهم؟ والله هاد اكل عنك، وحياة امي هاد اكل عنك. لا تحلفي بامك، ما بصير حرام. يشطب يشطب يشطب. لك ايش بك انت كمان؟ خلص يعني خسرت، يعني ايش بدك؟ لازم اربع، لازم اربع. طلع هيك عم ياكل بايده واجري. ما بصير لك. وطلع هاي شد. لا انا بس مهم الفزت. اما سارة تمسك خمس معالق بايدها وتاكلهم. مو يشطب. لا انتوا هدول حرام يضل شي في الصحون، حرام. خلصنا نحن اكلنا له صحونه. يلا مين ضل اخر اثنين؟ انا برايي اللي بضل اخر واحد معه اندومي هو اللي بفوز. هذا ولا اكل؟ ما بصير يعني. ما الشنطة طلعون. شنو بدك تطلعيه؟ وصلنا لنهاية الفيديو. اصبر قومي قومي. وصلنا لنهاية الفيديو. مين اللي فاز؟ بتمنى منكم تتفاعلوا على القناة، بتمنى منكم تحطوا لايكات للفيديو، بتمنى منكم تعملوا مشاركة للقناة. ان شاء الله لعل وعسى تكون هالقناة. بتمنى منكم يا جماعة بعد ما وصلنا لنهاية الفيديو، شو بتقولوا لهم؟ اشتركوا واعملوا like وشاهدوا الفيديو للاخير. اشتركوا، حطوا like وسكبور، حطوا like وشاهدوا الفيديو حطوا like واشتراك. تقول لهم؟ لا تنسوا تحدي بكرة، تحدي تحدي بكرة نحن حنفوز فيه. رمضان. احنا تقولوا للجميع تعرفون انه صفحتنا هي عم نترزق منها، اسمها زهرة حلب واولاده. تحضروا كلكم الفيديو على الاخير، والله يسعد قلبكم. نشوفكم نشوفكم.